وتخيل انا جالس تيجي يعيط ليا واحد. ويشدك نتقبك. علاش اخويا؟ مالناش كاين؟ واخويا انت يا صاحبتي كدوي مع راك، كدوي مع صاحبتي مراتي، كدوي مع المدام ديالي. اش بيني وبينك اخويا؟ سير انت وياه. واحد النهار كنت مشيت لواحد المدينة X، كانت واحد الصديقة قديمة كنعرفها، كانت ساكنة في ديك المدينة X. فاش مشيت لديك المدينة تلاقيت معاها وهذا، وقالت لي انا راه ساكنين معايا واحد الدري وصاحبته ساكنين معايا في الدار، وحنا راه دايرين واحد الحفيله صغيرة، الا بغيتي تجوني. قلت لها ماشي مشكل. مشينا ديك الحفيله الصغيرة وكانوا مريحين فيها بزاف ديال الناس، ومنهم هي وهاد الدري والبنت اللي ساكنين معاها في الدار. وحنا جالسين في ديك الحفلة، هذيك البنت اللي مصاحبه مع داك الدري عيط ليها l'ex ديالها، قالت له اختنا ما تبقاش تعيط ليا، راك عارفني شحال هادي ما دويت معاك، بقى بيني وبينك والو، وكنعرف واحد الانسان اخر وما تبقاش تصون. خونا هو يقول لها اسيري انت وهذاك خينا اللي انت معاه، وانت اصلا غا وغا، وهاد خينا هذا اصلا اللي قبل عليك غير كذا. خدها تشد التليفون وتميوتي وتقول لخونا اللي حداه اللي هو صاحبها جديد، واش دابا هذا كيسبني قدامك وانت ما دير والو زعما. وخونا حيت هو فهمتيني الراس عامر وكذا و under the influence وشبعان نقص بسكر، غيشد التليفون ويقول له مالك كتسب، الاخر تا هو سب، هذا تا هو سب، هذا شنو غادي يقول؟ يقول له ولي قاد على شي حاجة بين لي. غتهز له التليفون غتجرو غتقول له الا كنتي قاد على شي حاجة بين ليه وبين لي حتى انا، وها حنا في البلاصة فلان فلانيه.